تشعر بالزلازل قبل وقوعها بساعة. كيف تعرف أن الأرض ستهتز؟ اكتشف الظاهرة المخيفة. في زلزال اليابان 2011 هربت القطط قبل الهزة ب3 ساعات. وفي إيطاليا 2009 بدأت تموء قبل الكارثة مباشرة. 85% من القطط تتصرف بغرابة قبل الكوارث. 72 حالة مؤكدة. حتى الأقمار الصناعية لم تتنبأ ولكنهم فعلوا. النظرية الأولى: تشعر بالاهتزازات الأرضية الدقيقة. الثانية: تسمع أصوات الصفائح التكتونية. الثالثة: حاسة سادسة. لغز حاسة القطط السادسة قدرة خارقة للطبيعة، سر مدفون في أعماق غريزة الحيوان. هل تملك قطة؟ هل رأيت سلوكاً غريباً؟ شارك تجربتك. اشترك. فالقادم أكثر غموضاً.